مساء الحب، مساء الناس الطيبة. مسينا عليكم صح؟ وهسه حبيت امسي عليكم من وين؟ ازروا من يم اصدقائي. تعرفون اني ما اقدر اتحرك ولا اروح باي جهة اذا ما اجي واوكل كل جهالي. شنو رايكم؟ خلونا شوية نستمتع بهذا الجو الحلو. ناس تروح سفرات، ناس تسوي مغامرات. اني وين؟ اني المكان اللي ارتاحه وكل الناس تعرف وين وين. يلا يلا يا حلوين، مجموعة من أطفالي الآن. هذا حبيب قلبي، هذا اللي اندعم وطيبته. وبنتي وين؟ بنتي بنتي تددل امك حبيبي، اكليتي بالعافية.